ازيكم يا احلى متابعين في الدنيا؟ يا رب دايما تكونوا بخير. انا اسمي اروى، متجوزة وعندي بنت وولد. وفي يوم لما كان جوزي راجع من الشغل قعدت معاه وقلت له: هو في ايه يا عصام؟ انا مش كلمتك قبل ما تيجي في التليفون وقلت لك تجيب اكل معاك للولاد؟ انا شايفة يعني ان انت داخل فاضي. حرام عليك يا عصام، يا رب ما تقولش ان انت نسيت زي كل يوم. وانا يعني هعمل ايه يا اروى؟ هو انا يعني معايا فلوس وقلت لا مثلا؟ ما انت شايفة كل حاجة قدامك اهو. انا ما بعرفش اعمل اي فلوس اليومين دول. هعمل ايه يعني؟ هو انت بتشتغلني ولا ايه يا عصام؟ على فكرة انا عارفة ان انت بتعمل فلوس كويسة وبتشيلها من ورايا، بتشيلها مع مامتك عشان لما ترجع البيت تفضل تحلف ان محفظتك فاضية. ازاي يعني بتشتغل كل ده على التاكسي ومش معاك فلوس دلوقتي؟ هو انت هتقر عليا ولا ايه؟ ايوه فعلا بشتغل على التاكسي طول النهار، بس للأسف التاكسي اتخبط مني واضطريت ان انا اصلحه، وطبعا التصليح ده خد مني فلوس كتير جدا. انت عايشة في مية البطيخ ومش حاسة بيا ابدا، ولا حاسة بتعب ومجهودي. طبعا وقتها معرفتش اتكلم معاه ولا اخد منه حق ولا باطل، وهو سكتني بالكلمتين اللي قالهم. ودخلت المطبخ عشان ادور على اي حاجة اعملها لولادي، ما لقيتش قدامي غير كيس مكرونة واحد، فقلت اعمله وجنبه حتة جبنة وشوية بطاطس. لكن ساعتها لقيت ابني وبنتي داخلين عليا المطبخ، ولقيت ابني بيقول لي: هو كل يوم يا ماما مكرونة وبطاطس؟ احنا نفسنا ناكل لحمة او فراخ، انا وملك تعبنا من الاكل ده وزهقنا منه. ما ينفعش يا عمر تقول حاجة زي كده على نعمة ربنا، دي كلها نعمة من عند الله، ولازم نقول الحمد لله علشان ما تزولش من وشكم. خليك شاطر كده وما تزعلنيش منك. بس انت وعدتيني ان انت هتعملي لنا اكل، وبعدين كل يوم تقولي بابا ما جابش اكل، بابا ما جابش اكل. امال بابا هيجيب اكل امتى بس يا ماما؟ انا مش عارفة بقى يا عمر. بقولك ايه، بابا هناك اهو قدامك، روح اسأله. مش كل حاجة يعني هتبقى على دماغي انا وبس. طبعا اولادي كانوا اطفال صغيرين فما كانوش فاهمين اي حاجة، انما جوزي انا كنت متأكدة ان هو بياخد الفلوس اللي بيشتغل بيها وبيشيلها عند مامته علشان يحرمنا من كل حاجة. واتأكدت من كده لما لقيت اخته كانت جاية في يوم علشان تزورنا، او بمعنى اصح كانت جاية علشان تشوف احوالنا وتعرف احنا ماشيين دنيتنا ازاي. ولما كانت قاعدة مع جوزي في الصالون وانا كنت رايحة اقدم لهم العصير، سمعته بيقول لها: فعلا اللي زي اروى دي ما ينفعش ابدا انها تمسك فلوس في ايديها، دي مبذرة جدا واي حاجة معاها بتصرفها على طول. ايوه عندك حق فعلا يا عصام، خد بالك انت بقى من فلوسك. اللي زي مراتك دي عايزة واحد هو اللي يمشيها على مزاجه، لانها بصراحة مسرفة قوي ومبذرة. وانت اللي بتعرف تمشي البيت كويس وتحكم امورك صح، ما تخليهاش ابدا تمسك اي قرش في ايديها. انت اللي مفروض تحكم في كل حاجة. اتضايقت جدا من جوزي ومن اخته هي كمان، بيتدخلوا بشكل جامد قوي في كل امور حياتنا. جوزي هو اللي دايما مدخلهم في كل امور حياتنا ومخليهم يمشوا رأيهم علينا كمان، وانا ما استحملتش الوضع ده كتير. وفي يوم اتخانقت معاه ورحت عند اهلي، ولما كنت قاعدة عند والدتي لقيتها بتقولي: طب وبعدين يا اروى، هو انت يا بنتي هتفضلي قاعدة عندنا كده انت وولادك لحد امتى؟ انا بقول لو ترجعي بيتك احسن علشان الناس ما يشمتوش فيكي. الواحدة يا بنتي ملهاش غير بيتها. زعلت جدا من كلام ماما، وعلشان كده رديت عليها وقلت لها: انا ما كنتش عارفة يا ماما ان انت متضايقة مني قوي كده انا وولادي، لو كنت عارفة اكيد ما كنتش جيت اصلا. انا بكرة الصبح ان شاء الله هاخدهم ونرجع البيت. لا يا حبيبتي ما تقوليش كده، انا اكيد مش متضايقة منكم طبعا، ده انتوا لو ما شالتكوش الارض اشيلكوا فوق راسي. انا بس يعني بقول عشان يمكن جوزك يعني هيتعود يقعد لوحده كده يا بنتي، ما ينفعش، وعلشان الناس ما يشمتوش فيكي. خلاص يا ماما، انا فهمت كلامك كويس، وفعلا انا غلطت لما سبت البيت وجيت. انا ما كنتش عارفة ان انتوا مش هتتقبلوني عندكم كده، بس انا وعصام اتخانقنا خناقة كبيرة قوي، وما كانش هينفع افضل قاعدة في البيت وهو موجود كده. طبعا انا كنت فاهمة كلام والدتي وعارفة ان هي تقصد اللي انا فهمته، وان هي مش عايزاني انا وولادي. وتاني يوم الصبح صحيت من بدري وخدت ولادي ومشيت بيهم على بيتي. لقيت واحدة جارتي جت جديدة في العمارة وسكنت في الشقة اللي قصادي، وسلمت عليها وانا طالعة، بس ما وقفتش معاها كتير. وبالليل لقيتها نازلة خارجة هي وابنها. قررت اعمل كيك واقدمه لها علشان الجيرة اللي بينا،
وفعلا لما رجعت كنت خلصت الكيك، رحت خبطت عليها وقلت لها اتفضلي، دي حاجة بسيطة، بمناسبة ان انت جيت العمارة عندنا هنا ونورتينا. انا ماليش اي اصحاب هنا في العمارة، بس اتمنى اكون انا وانت اصحاب. فرحت جدا بكلامي، ولقيتها بترد عليا وبتقولي شكرا جدا على ذوقك، بس ليه كده كلفتي نفسك؟ انا ما بحبش حد يكلف نفسه او يكون مضغوط بالشكل ده، ما كانش ليه لزوم يا حبيبتي. لا يا حبيبتي ما تقوليش كده، دي حاجة بسيطة بس مش من مقامك، وإن شاء الله من النهاردة نكون أصحاب. وقتها أنا كنت عايزة صاحبها فعلا، لأني حسيتها في حالها كده وهادية، وما كنتش لسه حتى عرفت اسمها، لكن لقيتها عرفتني باسمها وقالت لي إن اسمها نادية، وعندها ولد وبنت من سن ولادي، وبقينا بنروح ونيجي على بعض على طول أنا وهي، لحد ما جوزي لاحظ إن أنا بقعد عندها كتير، ولقيته بيقول لي هو في إيه يا أروى؟ انا ملاحظ يعني ان انت بقيتي بتروحي عند جارتنا كتير، هو انت ما وراكيش بيت وزوج واولاد ولا ايه؟ ما تقعدي بقى في بيتك وتحترمي نفسك كده. طب ليه بتقول حاجه زي كده ولا بتسمعني الكلام ده يا عصام؟ انا بروح اقعد معاها شويه وبنهون على بعض وبندردش شويه كده مع بعض، مش معناه اي حاجه. وبعدين انت متضايق ليه؟ ما انت طول النهار في شغلك، وبتخلص شغلك وبتروح تعدي على مامتك تقضي معاها بقيه اليوم، يبقى ايه بقى اللي مزعلك؟ معرفش بقى، هو انت ليه كل كلمة ترد عليها كده؟ ما بتقعديش معايا ولا بتشوفي طلباتي زي اي زوج في الدنيا، ومش فالحة بس غير في الشكاوي والطلبات على طول، عايزة مصاريف وخلاص. بجد بقى انا اتخنقت وزهقت منك، انا اللي تعبت وزهقت من العيشة معاك يا عصام. انت فعلا ما عندكش اي احساس بالمسؤولية، ما بتحسش بولادك وهم متضايقين وجعانين ومش لاقيين اي حاجة ياكلوها، وانا عارفة ان انت بتصرف على نفسك كويس، لكن بتيجي عندي انا وولادي وتعمل نفسك عبيط. يومها انا وهو اتخانقنا مع بعض كالعادة، خناقة كبيرة خالص. انا كنت شايفة ان مش من حقه ان هو يسمعني الكلام ده، وخصوصا ان هو ما بيصرفش عليا انا وولاده ولا بيدينا اي مصاريف، وكل فلوسه كانت رايحة على السجاير والبرشام اللي هو كان بيشربه. انا كنت عارفة كويس ان هو مش مسؤول وانه هيتعبني انا والولاد، لكن كنت مستحملة وساكتة، وكل ده علشان ما اخدش لقب مطلقة. وفي يوم من الايام لقيت ولاده كانوا جايين متضايقين وبيعيطوا، فسألت ابني وقلت له مالك يا عمر، بتعيط كده ليه انت واختك؟ هو في حد ضايقكوا في حاجة؟ لا يا ماما، بس احنا مش عايزين ناكل الاكل اللي انت بتعمليه ده، وبعدين احنا شمينا ريحة اكل حلوة قوي جاية من عند الجيران كلهم بيعملوا، واحنا نفسنا في اللحمة والفراخ يا ماما. عمر ابني رغم ان هو كان صغير جدا في السن، لكن كلامه كان كبير قوي عليه. زعلت جدا من كلامه واتأثرت، لكن قلت له معلش يا عمر، انا مش هقدر اعمل لكم لحمة دلوقتي يا حبيبي، انا عارفة ان انت نفسك تاكل حاجة زي كده انت واختك، ودي حاجة من حقك يا حبيبي، ودي المفروض انها حاجة بسيطة، بس انا مش معايا اي فلوس، ومعلش بابا دلوقتي مش هيعرف يجيب لحمة، استنى بس عليا شوية كده وانا هجيب لك كل اللي انت عاوزه. ولقيت بنتي هي كمان بتقولي احنا كل يوم بناكل جبنة وعيش ومكرونة وبطاطس، بس احنا ما عدناش عايزين ناكل الاكل ده. ابني وبنتي الاتنين كانوا مصممين ان هما ما عادوش خلاص عايزين ياكلوا الاكل ده، بس انا كنت بحاول اصبرهم بالكلام، وبالذات ابني لان هو اكبر من اخته، وافضل اتكلم معاه علشان يقدر يفهمني، بس برضه علشان كان هو طفل ما كانش فاهم اي حاجة. لكن انا كنت متضايقة جدا علشان ما كانش في ايدي اي حاجة اعملها لهم. وفي اليوم ده حصلت حاجة غريبة، لقيت اكل محطوط قدام باب الشقة، كان في الاكل ده لحمة ورز وسلطة. استغربت جدا واخدت الاكل، لقيته كان كويس جدا وكان لسه سخن، فناديت على الولاد وقلت لهم تعالوا يلا يا حبايبي، تعالوا كلوا الاكل اللي انتوا بتحبوه. شايف يا عمر ربنا بعت لنا اكل ازاي؟ مش انت كان نفسك تاكل لحمة؟ اهو الحمد لله ربنا بعت لنا اللحمة اللي انت كان نفسك فيها اهي. ولادي طبعا ما كانوش فاهمين اي حاجة، وعلشان كده قعدوا اكلوا الاكل كله، وانا ما كنتش عارفة الاكل ده جه قدام الشقة ازاي. ما اهتمتش بالموضوع وكملت اليوم عادي، لكن الغريبة ان الموضوع كان كل يوم بيتكرر. قررت ان انا اشوف مين اللي بيحط الاكل قدام باب الشقة كل يوم. وقفت قدام العين السحرية، وكنا ساعتها وقت العصر. شفت نادية جارتي وهي جايبة اكل وبتحطه قدام باب الشقة، وبتمشي بسرعة وراحت على شقتها. فتحت الباب واخدت الاكل ودخلته المطبخ، وفكرت ان انا اروح اتكلم مع نادية وافهم منها هي بتعمل كده ليه، وليه بتسيب الاكل قدام باب الشقة. وفعلا رحت قعدت معاها وسألتها باستغراب انا عندي ليكي سؤال يا نادية، بس لو سمحت ترد عليا بصراحة.
أنا شفتك النهاردة وانت بتحطي الأكل قدام شقتي، ودي مش أول مرة. أنا شفتك كذا مرة قبل كده بتجيبي الأكل وتحطيه قدام الشقة، وأنا مستغربة بصراحة. ممكن تفهميني هو انت ليه بتعملي كده؟ ليه بتحطي الأكل قدام الشقة عندي وبتسيبيه كل يوم؟ وساعتها لقيت نادية اتوترت في الكلام وما كانتش عارفة تقول حاجة، لكن قالت بكل وضوح: أنا فعلا بعمل كده يا أروى، وبجيب الأكل لحد عندكم، وما كنتش عايزة اديهولك كده على طول علشان ما تتضايقيش أو تفكري بطريقة مش كويسة. بصراحة أنا سمعت ابنك وهو بيشتكي من الأكل عندكم ونفسه ياكل لحمة، علشان كده طبخت لحمة وجبتها لحد عندكم، لحد باب الشقة. ايوه ايوه يا نادية، بس الموضوع ده اتكرر على طول. انا ابني اشتكى مرة واحدة يعني، ولو انت سمعتيه في المرة دي يبقى ليه كل يوم بتجيب الاكل وبتحطيه قدام باب الشقة؟ بصراحة كده ما خبيش عليكي، انا عندي مشكلة كبيرة جدا، بس الحمد لله ربنا حلها من عنده. انا ابني احمد تقريبا في سن عمر ابنك. احمد تعبان وعنده مرض نادر بيخليه ما يقدرش ياكل الاكل اللي احنا متعودين عليه ده، علشان كده الدكتور كاتب له علاج معين يمشي عليه ونظام اكل غذائي معين. انا كنت متضايقه جدا ان ابني مش عارف ياكل اي اكل زي اي حد في سنه ومحروم من كل الاكل ده، لكن الحمد لله ربنا شفاه من اللي عنده. كنت مستغربه جدا من كلامها. ساعتها سالتها وقلت لها: انت بتتكلمي جد؟ يعني معقول ابنك كان عنده المشكله دي بس دلوقتي خف منها؟ طب وايه اللي كان مسبب له حاجه زي دي؟ الدكتور قال إن ده مرض نادر، بس مع الوقت والعلاج المريض بيقدر يتأقلم وياكل كل حاجة نفسه فيها. وأنا لما لقيت ابنك كان نفسه في اللحمة وانتوا مفيش عندكم المقدرة إن انتوا تجيبوها، قررت إن أنا أعمل الأكل ده وأجيبه لكم بنية إن ربنا يشفي ابني. والحمد لله حصل فعلا، ولقيت ابني خف، وعرفت إن كل ده ثواب من عند ربنا. لكن أنا ما كنتش أتخيل أبدا إن أشوف موقف زي ده قدامي. والحمد لله إن ربنا شفالك ابنك، والحمد لله إن هو دلوقتي بقى أحسن وأحسن. ومن يومها وأنا ونادية بقينا أعز أصحاب. يعني أنا دايما كنت مستغربة من السر اللي وراها، إنها بتجيب الأكل كل يوم وبتحطه قدام البيت. ما كنتش أعرف من البداية مين اللي بيعمل كده، لكن لما عرفت حكاية نادية مع ابنها واللي كانت مخبية عن الكل أنا استغربت جدا. بس بقيت كل يوم بحمد ربنا وبشكره على نعمة صحة ولادي، لأن فعلا صحتهم بالدنيا وما فيها. وبكده تكون انتهت حكايتنا النهاردة. لو عجبتكم الحكاية ياريت تدعمونا بلايك وشير للفيديو.